Guys كيفكم؟ صباح الخير، مساء الخير. So مثل ما شايفين الساعة عنا 12:30 وأنا لابسة ومتحممة وجاهزة. ليش؟ لأنه اليوم كان أول امتحان إلي، الحمد لله الحمد لله كان كتير سهل وكتير هين، خلصته وعندي تصوير هلا، فتصوير برا باستديو يعني. ف لبست الميك اب رح يكون هنيك، بس بدي اسوي شعري على السريع ومشان نطلع انا ولين. التصوير رح يكون انا ولين مع بعض، حاسه رح يكون شيء كتير كتير حلو. الحمد لله انه لما اشوف حالي بهيك مكان اني قادرة ادرس واشتغل، بكون كتير مبسوطة. فالحمد لله الحمد لله رح تشوفوا شيء كتير حلو قادم ان شاء الله. و ال outfit بس هيك اسود باسود لانه كله رح يتغير. ف yes، عملت له skin care. اعطوني رايكم بشرتي كيف صايرة. وبس خلينا ننطلق مع بعض. اول شي اسوي شعراتي بعدين نطلع.